السلام عليكم متابعينا الكرام. شهدت الحصة التدريبية الأخيرة للمنتخب المغربي أجواء خاصة تميزت بحضور رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فوزي القجع، الذي حرص على زيارة معسكر الأسود الأطلس قبل المواجهة المرتقبة أمام المنتخب البرازيلي. وجاءت هذه الزيارة في إطار الدعم المعنوي والتحفيز الذي اعتاد المسؤول كرة القدم المغربية تقديم اللاعبين في المحطات الكبرى، خاصة قبل المباريات ذات الطابع التنافسي القوي. وحظي القجع باستقبال حار من طرف اللاعبين وأعضاء الطاقم التقني، حيث تتبادل الحديث مع عدد من العناصر الوطنية، معبرا عن ثقته الكاملة في قدراتهم وإمكانياتهم لمواصلة تشريف كرة القدم المغربية على ساحة الدولية. كما شكلت الزيارة فرصة للوقوف على آخر الاستعدادات الفنية والبدنية التي قام بها المنتخب قبل خوض المباراة المنتظرة. وخلال الحصة التدريبية بدأ اللاعبون في حالة من التركيز والانضباط، حيث عمل الطاقم التقني على وضع اللمسات الأخيرة على الخطة التكتيكية التي سيعتمدها المنتخب في مواجهة أحد أقوى المنتخبات العالمية. كما سادت أجواء إيجابية بين اللاعبين، الذي أظهروا حماسا كبيرا ورغبة قوية في تقديم أداء يليق بسمعة المنتخب المغربي وإنجازاته الأخيرة. من جهته، أكد فوزي القجع في حديثه مع اللاعبين أن الجماهير المغربية تضع ثقتها الكاملة في مجموعته الحالية، مشددا على أهمية التحلي بالروح القتالية والتركيز طوال دقائق المباراة. كما دعا جميع أفراد البعثة إلى العمل بروح الفريق الواحد من أجل تحقيق نتيجة إيجابية أمام المنتخب البرازيلي، الذي يعد من أبرز المرشحين في أي منافسة يشارك فيها. وتكتسي هذه المباراة أهمية كبيرة بالنسبة للمنتخب المغربي، إذا تمثل اختبارا حقيقيا لقدرة اللاعبين على مقارعة كبرى المنتخبات العالمية ومواصلة التطور الذي عرفته الكرة المغربية خلال السنوات الأخيرة. ويأمل الجمهور المغربي أن ينجح أسود الأطلس في تقديم عرض قوي يؤكد المكانة التي بات يحتلها المنتخب على مستوى الدولي. وفي ختام الزيارة التقط رئيس الجامعة صورا تذكارية مع اللاعبين وأفراد الطاقم التقني وسط أجواء من التفاعل والثقة قبل أن يواصل المنتخب استعداداته الأخيرة. Mais nous, on avait déjà trouvé des solutions. Ce qui est très important, c'est de pouvoir trouver des solutions. Donc on est confiant et on va rester comme ce qu'on fait d'habitude. Le deuxième joueur pour contre un 2, c'est un grand joueur. Pour le défendre, Vinicius, pour le défendre les autres joueurs du Brésil, ils sont de haut niveau. On a besoin de défendre au sol avec les alliés. Je pense qu'on a entraîné, on s'est préparé pour tout ça. Pour profiter avec ma famille, avec les supporters de Paris, on était à la célébration. C'était un petit peu une pause, la célébration. Il m'a laissé des jours pour profiter, pour reposer moi aussi. Je devais remercier les coachs et le président pour ça. Et après, je suis venu à faire le travail, le boulot pour toute l'équipe nationale, d'être concentré, de préparer moi pour ce coup. عاشت الجماهير المغربية في الولايات المتحدة الأمريكية أجواء استثنائية من الفرحة والاحتفال.